بغيت نشري واحد القصدير هكذا. ايه. شغل pompier ولا مانيش عارف. قالها ماما ماما il est bon waouh. ايه واو. انا عم بالي يقول الله يبارك، يعلموا لهم لولادهم الخير هذا. استعجبت. الله يبارك ولات واو. الله يبارك ولا. يا دوك والله ما عندنا نسمع والو، هذا الباطمه ولاو فيها واو ميو هاو، راهي تهولت خلاص، لا بقى جيران لا بقى خير. سبحان لا الله والو. العظيم، خلطوها شكشوكه بالبصل والطماطم. والله ما تشكر راسي قسم. عجزت الصباح لقيت هذاك سي قدور ولا علي قدور. ولا قدور هو اللي قال لي، قلت له السلام عليكم، خزر فيا هكذا قال لي واش تحب؟ إيه. خلعني غاسي الحاج، كنت راح نهرب. إيه. قلت له كيف العمارة هذا ما كانش اللي يهضر مع واحد؟ ما كانش، هذا راهي من التقدم والظرافه. لا حول ولا وتحسب الجار كيما بكري والمواسم وجاري يعس جار. بكري والله العظيم سي الحاج غير المرأة تروح للحمام غير يوجدوا لها الفراش تاعها ويطيبوا لها القهوة، وكي تجي تصيب الفطور يتكتك فوق النفاخ. يا حسرة والراهي درك والراهي. والله درك يا سي قاسي غير انا راني سقسيني هنا في هذه العمارة نعرفها دار بدار وجار بجار. درك ملي داروا هذوك التليفونات موبيل ولات هي تعيط لراجلها بال portable، كي يقضي ولحم ولا حاجة تخزر ما تلقى والو، تعيط له تقول له اطلع اطلع، la voie est libre، كي شغل رايحين يديروا embuscade بعيد الشر. سبحان الله. la voie est libre يطلع، ما كاش جار يشوف ما تشوفش درك دير الكول. انا نقول لك صح ما مش جيرانها. نعم. والله على ما خير ما كاش. ما كانش. ولاو يقولوا تشاو. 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 راحت النية، راح الخير، راح ذاك الجار تاع بكري، راح ديك الطباع. يا سي الحاج. ما نعرف علاه هذا الشيء جي راه كاين علاه. صلي على النبي. صلى الله عليه وسلم. انت الشيء اللي راك ديرو راك ديرو لله ماشي هذا ما كان. يعطيك الصحة. نقول مول الخير يجيه الخير من بارك الله فيك. هذاك اللي مريض يماه ولا اخته ولا شكون؟ ايوا هذاك عادل. جيت نعطي له امانه هكذا في سبيله، قال لي اكثر خير، قال لي ها سي الحاج عطاني مليون صباح. الله غالب انا نسترهم، ربي يعيشك. والاخر قال لي تعرف اسي قاسي، قال لي ما عندناش واحد اخر كي الحاج. قلت له علاش؟ عباد الله كاين. قال لي والله العظيم 3 شهور الكرا ما خلصتش، جيت نخلصو. ما نقلقوا. قال لي بدا في ولادك قبل. يا ودي يعطينا الخير ان شاء الله. سي قاسي روح ليا العشية. نعم. لا كنت ماك داير والو، تعشى عندي نديروا فيها تايات ملاح. بزاف اسي الحاج. والله والو نديروا مرميطه مليحة. حتى هذاك البركوكس اللي درت لي تقول مرمود ولا؟ والله المردود ايه. مردود. باهي باهي باهي، الله يعيشك. ولا تاي هذاك السي الخضر، اسمح لي يرحم والديك ما ديروش la dose forte. نقص نقص له. حلو هو مليح. ربي يعيشك. طول عمرك ان شاء الله. العشية ان شاء الله العشية. ربي يزيد في مالك اخويا. امين امين ان شاء الله، ربي يحفظك انت ثاني. اش اش؟ شما تنحي الدمار تاع الجيران الحاج. يشمها انت كي عاد عندك الدمار تاع الجيران، اخي قلت لك بوبو ما تزيدش تقول لي شمها، فهمت بوبو؟ سامحني الحاج. انا ما نشمش عمري شمي، دوك جيت دير لي طابله انت نولي نشم انا معاك هنايا. سامحني الحاج. نولي نخدمها خلاص، نخدم لك الشمه ونبيع معاك هنايا. سامحني الحاج. مصطفى صباح الخير. سبحان الله. والله. مصطفى مصطفى. نسحقك ها. ما تقطعش كاين الوطا حاج، راني communication صاحبي، راني هاك ها راني en ligne، هيا من بعد. واه واه. سبحان الله العلي العظيم، يا خي جيراني اللي تهضر معاهم branché في تليفون، تقول الناس بتليفون ولا نمشوا بتليفونات وخلاص. ها en ligne. هذه انتيا واش تحقي عندي يا اختي؟ ها ما صح لك بوجه، قليل واش درتي فيا دوك النهار وجالسني درك. شوفي يا خالتي فاطمة، اسمعيني برك، بابا سمع واش صرا هذاك النهار، زعف عليا وقال لي طلعي عند خالتك فاطمة طلبي السماح. طلبي مني السماح خاطر باباك انسان طيب يعرف يفرق بين الشر والخير، ومن توما وجوهكم صحاح. شوفي والله العظيم والله العظيم غير واش والله العظيم؟ ها سمحي لي. نسمح لك؟ واش نسمح واش نخلي؟ وهذا اللي في يدك واش هي؟ شوية حلوة برك. شوية حلوة؟ وعلى انا محتاجه حلوة؟ حاشا يا خالتي فاطمة، جبتها لك برك هكذا، خدمتها وجبتها لك. يا بنتي خذوا خذوا رايك باركم تسلكوا على خير، وقاعدة هكا وقفت لك الروبو وميتة في هذاك الكاطو. والله والو، والله غير خفتك هذا ما كان. هاي الهضرة اللي ما نحبهاش. وعلاش؟ راكي تشوفي فيا انايا مهبوله ولا غوله ناكل في الناس؟ والله والو يا خالتي فاطمة، شدي تشوفي انا عزك والله غير نحبك، وسمحي لي سمحي لي سمحي لي على واش درت، الشيطان برك غرب بيناتنا وهذيك الوسوسة الخناسه. الوسوسة الخناسه ربي يهديها هي. امين. هيا على وجه باباك هذاك الطيب هاني سمحت لك. هاي ادخل. تعرف عمي الباشر البارح حطونا واحد القصعه تاع طعام. والله كنت نقول غير باش يكون حاضر فيها. الله غالب اخويا، عرضوني ما قعدتش، عندي الخدمة، الله غالب. الله يعاونك الله يعاونك. دوك نولي انا حابط نجي يا سيدي. الله ينورك. انا حابط. راك هنا نتايا. خير ان شاء الله، شكاين؟ وعلاش راك تعمل هكذا؟ ليه شجن؟ عيب عليك اش راك دير؟ يا راه هذا سير. الله اكبر، واش درت البارح؟ تروح لعند عمي الحاج وتهضر له عليا انايا؟ ايه تاع الحاج الخضار. واش دخلك؟ يا رحت انا معلش شفتك تضرب المدام. ايه قلت انا باش يسلك بيناتكم وكل. دير الفتنة بالنميمة باش دير الخير نتايا ولا؟ وانا عمي سعيد وانا برحي نبغيك وتنسيبه وانا غادي نناسبه. ما كان ما دخلك يهديك ربي يا سيدي. كنت لاباس يا سيدي، انا عايش لاباس، جيت لي انت راك تحرص فيا مش واش انت؟ سعيد. واشنو عمي البشير؟ سعيد سعيد قدو. انت بدي بنت الحاج وانت راح تدي بنته. عمي البشير اسكت. يضربني. اسكت. خش عندي لعندي. اسكت. نضربك. اسمع. شبيكم هكا؟ واش عمي البشير يخربني العش ديالي؟ اسمع اسمع اسمع، سبحان الله ما نضناش هكا حنايا بكري. حنا بكري واحد كيعود كي زوج يتقابضوا ولا جماعة ولا حاجة يجي واحد كبير كلشي حباس. يا ودخلني للدار. ما زلتي تهدر. خليني للدار. ما زلتي تهدر. اسكت. كي نعود نهدر انت وانت اسكتوا. انا نسكت انا نسكت. اسكت. اسمعوا، كي تعود عندكم حاجة انت بدي بنت الحاج. انا وانت راح تدي بنت الحاج. لا داه وانا نحبس. اسكت. اسمع، المكتوب المكتوب. مكتوب. اسكت. اسمع، كونوا حيان اخيان، كلش بيكم هكا جهلتو. انت بنتي بنت الحاج وراح يديها، شوفوا حتى وجه الحاج. يا ودخل للدار عمي البشير. الحاج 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 مسكنكم في العمارة كيما هادي، راكم راح سكتوا خيرو. شوف عندكم حاجة بين راني معاك انا، راني معاك. اسمع، حاجة فريدة حاجة فريدة، انا نهضر معاك وانت سعيد. شوفوا شوفوا اسكت. شوفوا بلاصة بعيدة وتفاهموا بين بعضكم. وزيد نقول لكم حاجة، الحاج ما يسمعش. وانا زيد نقول حاجة عمي البشير، انا ماشي طلقوا. هيا معنا. هيا روح. انا راني جاي انا راني جاي. واه جاي جاي. روح. سبحان الله الوقت اللي عدنا فيه. ها بكري ما كناش هكا، بكري كنا انسان كبير ينوض ها ويحمق ويعيط علينا وبالعصا ما نقدروش نهضروا كلمة. اليوم كلشي تكشف، ما بقى لا قدر الكبير لا والو. وين رايحة بينا الدنيا؟ سبحان الله. هذا هو الوقت، هذا هو الوقت اللي كنا نشوفوه بكري. ماش هذا هو، هذا وقت الشر. ما عرفناش الخير، الصغار ما يعرفوش القدر الكبير. وين رايحة بينا الدنيا؟ سبحان الله سبحان الله، لا اله الا الله لا اله الا الله. يا ربنا ولك الحمد. واش نقول لك الحبيبي يا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم أنا معاك. الحبيب أنا معاك يا شيخ. وأنا مشمى دخان. إيه خليهم لك. تا هو بيبو ولا بوبي ولا منش عارف الاسم نتاعك هكذا قالوا لي عليك. بيبو. إيه أنا بيبو. بيبو ولا بوبي ولا منش عارف. غلط يا خويا. غلط سامحني. ما يسكنش هنا. أنت برك اللي تبيع في الدخان هنا. أنا اللي نبيع برك. أما أنا هو اللي جيت لك أنا طول باش تعرفني أنا نسكن هنايا في الباطمة. تسكن هنا في باطمة؟ نعم. مرحبا بك. بك. على بالك ملي قريب تولي poteau هنايا ولا ما على بالكش؟ أنا نولي poteau. نعم. حاجاك أنا عندي نصبة. إيه عندك نصبة خاطر ماهوش هاك صحيح، ما تحشمش. لا اللي يدير نصبة وجهه صحيح. إيه قريب تدخل لنا الدخان للدار تبيعه لنا. أنت جاي تسقسي يا بيبو. إيه نعم. وأنا خاطي أنا بيبو. بيبو ولا بيبو ولا مانيش عارف أنا، كما تسمي روحك سمي روحك. عمرت النقاط تحت الباء. ايوه عمرت النقاط تحت القرين يا سيدي. سامحنا يا خويا خلينا نخدموا ارواح. هذا هو اللي قال لك واش خلى الجرانه بلا مصان غير من تقاز الحيوط رايحين نطيروا، ندير طابله تاع دخان هنا.